ورا فاملي مازال كيشاكن انا الخوت في سيري جديده ان شاء الله عليهم نبداو في هاد لاشين اللي سميتها 7 ديدلي فاكتس اللي غادي نديرو نختاروا سوجي وغادي نديرو لكم منه 7 ديال اهم الفاكتس فيه وغادي نناقشوهم في اقل من 7 ديال الدقائق. So let's get started باش ما تعطلوش. testosterone, yes you heard it right الخوت. testosterone الدراري هما اللي غادي نناقشوا اليوم وشنو هما الساينز اللي كيقولوا انك عندك لو تستوستيرون اي عندك التستوستيرون ديالك هابط اللي هي صراحه راه شي حاجه اللي خايبه. anyway نبداو بشنو هو التستوستيرون. التستوستيرون واحد الهرمون ديال الرجال اللي كيخلي لك ديب فويس، يعني فاش كتكون عندك واحد 14 عام 15 عام الصوت ديالك كيبدا يتبدل، بابرتي بصحتك وليتي راجل، دونك التستوستيرون بدا كيطلع، بدا كيولي في الرايزن، بدا كيولي في هذاك شاينين ان رايزن ايج اللي هذاك الايج اللي نورمالمون كيطلع فيه التستوستيرون بواحد لوطو اللي انكريديبل. سو صراحه انا كنشوف بزاف ديال الدراري اللي كيقولوا واش نقدر نتريني وانا عندي 16 عام. هيل يس، حشومه تحرم راسك من التستوستيرون اللي كتقدر دير لي برودكشن هذيك الساعه. سو جاست جو فور ات، غادي تكبر دغيا. anyway هاويفر الخوت التستوستيرون نورمالمون عنده واحد نورمال رينج، يعني خصو يكون ما بين هادي وهادي. اذا كان طالع بزاف يعني راه انسان كيكون ماشي طبيعي، يعني كيكون ياخذ التستوستيرون سينتيتيك اللي ماشي عيب، كياخذوه الناس اللي فوق 35 عام ولا فوق 40 عام كيبرسكرايبيوه لهم الطبيب اللي على شكل تي ار تي اللي هي تستوستيرون ريبليسمنت ثيرابي، ولا اتش ار تي اللي هي هرمونز ريبليسمنت ثيرابي، وهادشي كيكون اندر دكتور سوبرفيجن. سو اتس كول. تقدر تكون تقل من 30 عام اذا كان الانسان ما عندوش تستوستيرون، عنده تستوستيرون هابط قل من 250 نانوغرام بير ديسليتر. نورمالمون 250 ملي نانوغرام بير ديسليتر ديجا هابطه بزاف، حيتاش درت دي ريشيرش فريمون تعمقت في هذا الموضوع. ليتس سي في 1920 40 50 كان التستوستيرون ليفل اكثر من هكا. شفت ديزاناليز اللي قدام، شفت هذاك الشيء فريمون تصدمت. مما كيقول باللي من مورا 2000 ولا بحال اللي قلتي التستوستيرون عند الرجال كاملين في العالم قل عندنا هذا، ولا الناس قلال اللي كتلقى عندهم التستوستيرون طالع. يعني اذا جيتي تشوف غير في الدرب كتلقى واحد عندكم في الدرب اللي كيكون صحيح وكيكون عند مربي الحيه وعنده 17 عام ولحيته كبيره، ما كتلقاش الدرب كامل، كتلقى الدرب كامل دراري كاملين نورمال دودز يعني عاديين، وكتلقى واحد في الدرب اللي ولا جوج في الدرب ولا ثلاثه ماكسيموم في الدرب كامل، ولا في الخدمه ولا شوف الخدمه ديالكم نتوما قداش، وكتلقى واحد اللي صحيح تبارك الله وهذاك وباينه فيه باللي عنده هاي تستوستيرون. نورمالمون النورمال رينج اللي كيقولوا بها الاطباء دابا من مورا 2000 هي 250 حتى 1100 نانوغرام بير ديسليتر. شحال هذه فاش قلت لكم 1940 1920 اند سو اون كانت نورمال رينج كتبدا من 450 وكتسالي حتى 1500. دونك فريمون شحال هذه ليتس سي كانوا رجال اكثر. سو ام جاست جوكين بيان سور، غير هي راه كيهبط التستوستيرون لوطو العالم كامل على حساب جانك فود. ما كانوش شحال هذه، ما كانش كتباع شاورما، ما كانش كيتباع طاكوس، ما كانش كيتباع بيتزا، الكيكس دونتس، ما كانش كيتباع هادشي كامل. وهذا الشيء هو العدو ديال التستوستيرون. يعني اذا كنتي كتاكل سكر بزاف غير عول ان مستحيل يكون عندك هاي تستوستيرون، حيت فريمون مستحيل. واخا اتس ا فاكس، نعطيكم واحد الفاكس، واخا يكون عندك، واخا تكون كتاخذو سينتيتيك عباره عن براوات وتاكل السكر ما يطلعش لك التستوستيرون، واتحداك دير لي زاناليز ونتبعك معاك قدام الناس، و اتس امبوسيبل ان يكون عندك التستوستيرون واخا تكون كديرو سينتيتيك. ليتس جيت تو ذا فاكتس. دابا شنو هما الساينز اللي خاصك تاخذ منهم الحيطه والحذر اذا شفتيهم فيك راه عندك لو تستوستيرون؟ كتبتهم هنايا باش ما ننساهمش. غنبداو باول حاجه هي لو سكس درايف. يعني لو سكس درايف الخوت هو انك يعني فاش كتكون مع الشركه ديالك، يعني كتكون مع مراتك ما كتطولش بزاف في هذاك لا غولاسيون سيكسويل، ما كتطولش فيها بزاف. وبيان سور هذه غير نمبر 1. هاد السكس درايف فيها جوج الحوايج، كاين سكس درايف ايموشنلي والسكس درايف اللي هو فيزيكلي، يعني الكونتاكت فيزيكال كونتاكت معها، يعني فاش كتكون انت وياها يعني في الفراش. اما كاينه الايموشنال سكس درايف، يعني واش انت كتبغي اصلا دير داكشي ولا ما كتبغيش ديرو. اذا كنتي ما كتحش بوالو مع مراتك ما باغيش دير you have low testosterone، خاصك تمشي ولا بد للدكتور يبرسكرايبي لك تي ار تي ولا اتش ار تي ولا بد as soon as possible، حيتاش هذا نقدر نقول اخيب ساين. بيان سور تقدر تطلع التستوستيرون ديالك بزاف ديال الحوايج اللي غادي نناقشوهم في فيديو واحد اخر ان شاء الله، الله يكون من مورا هذا. مي
اذا كنتي وصلتي لهاد الحاله راه فريمون حاله خايبه. الحاله رقم 2 هي فيلين ديبريسد. فيلين ديبريسد يعني مديبريمي نهار كامل، ما كتقدرش تمشي تريني، فاش كتمشي تريني ما قادش تريني، نهار كامل وانت كتفكر ما باغيش، يو ار فيلين ريلي ديبريسد. وهذا الشيء كيرجع للريسبتورز ديال التستوستيرون اللي كاينين عندنا في العقل ديالنا. ياس كيف ما سمعتي العقل فيه ريسبتور ديال التستوستيرون. ستاج الاخر ما يو هاف تو بليف ات، مني لي ريسبتور ديالنا كيتخربقوا في العقل كتولي ديبريمي، واصلا كتشوف بزاف ديال الحوايج اللي كيخليوك تولي ديبريمي، منهم سكس درايف. اذا كان سكس درايف ديال كميات بيان سور كديبريما، هذه حاجه طبيعيه. دونك الحاجه رقم 3 هي الميوسكل. اذا كنتي كطيح الميوسكل دغيا دغيا، واذا كنتي الميوسكل ديالك كيكبر لك على شحال، عرف انك عندك لو تستوستيرون. هذه القضيه مربوطه بالسكر، يعني مربوطه بالسكر. اذا كان الميوسكل ديالك كيطيح يو ار مور لايكلي عندك دايابيتيز، يعني خصك تمشي تشيك البلاد شوغر ديالك في الصباح، عاد ديك الساعه تشك في التستوستيرون. ولكن اذا تشيكيتي البلاد شوغر ولقيتيه طالع، يعني بيان سور كو غادي يكون عندك لو تستوستيرون، حيت كيف ما قلت لكم اذا كان السكر طالع في الدم يعني الانسولين طالع، يعني الجي هابط، يعني التست هابط. That's all. Straight facts, brothers. Anyway, دونك كيف ما قلت لكم تشيكي السكر من بعد، اذا لقيتيه طالع ولا هابط راه يكون عندك لو تستوستيرون. and it's really cool. It's not cool but زعما راه it's obvious باينه. الحاجه رقم 5 هي obesity، يعني اذا كنتي غليظ. هاد القضيه هذه ما كاينش باش نشرحها بزاف، اذا كنتي غليظه تكون كتاكل بزاف، واذا كنتي كتاكل بزاف يعني عندك لو تستوستيرون. ماشي بالضبط انك تكون تاكل بزاف تكون لو تستوستيرون، حيت كاينين الناس دايرين فيري هاي كارب. كنعرف اتليتس اللي ما كياخذوا والو سينتيتيكمون وكياخذوا 800 غرام ديال الكاربز، عندهم هاي تستوستيرون وكيبيرفورميو مزيان، لا في دارهم لا في لاصال لا فين ما لا في الخدمه. مي اذا كانت ماكلتك ما منظماش وكتاكل بزاف، شنو ما تاكوس، البروتين بار، جرانولا، ان يو ار جاست ايتن، التستوستيرون ديالك غادي يهبط. ميبي ملي كتكون في ايرلي ايج ديال 18 تقدر يو كان فهمتي تقدر انك تكمل، يعني تقول راه ما عنديش تستوستيرون طايح، حيت ما تحش بها. دونك ستاندرز اصلا ستاندار ولا عندنا هابط، يعني ليتس سي كيف ما قلت لكم شحال هذه في 1940 شحال هذه كان الزوج كينعس مع الزوجه ديالو، تقدر دوم هذيك العلاقه 3 سوايع ولا 4 سوايع. دابا كيدير واحد يعني ثلث ساعه 40 دقيقه وكيسحب ليه راسو راه عنده هاي سكس درايف. نو يو دونت هاف هاي سكس درايف، خاصك تمشي دير شي حل لراسك، يعني خاصك تقطع السكر. anyway الاوبيزيتي نشرح لكم من واحد الستاندين بوينتس اللي سهله. اوبيزيتي اذا كنتي فات، اذا كانت عندك الشحمه بزاف، يعني مور فات سيلز مور كونفرجن. ديال اش كونفرجن؟ يعني لاروماتيزاسيون، يعني اذا كان عندك تيست طالع وكنتي فات، هذاك التيست كيتكونفيرتا. ملاش كيتكونفيرتا الايستروجين، دونك غادي تربي الفات. والمصيبه هي كتربي الفات في بلايص خايبين، يعني مانز بوبس كيوليو عندك فاكين تيريز وكيولي عندك فاكين اس which is not good brothers. حذاري. الحاجه رقم 6 اللي هي فريمون كونتروفيرشال وقلبت عليها بزاف غير دابا ومشات ليا كونيكسيون، كنت كنقلب كنت مغيب في هاد الابحاث هادو، هي ميموري لوس. ميموري لوس نورمالمون هذه حاجه طبيعيه، طونك عندنا ريسبتورز ديال التستوستيرون، ولا بد ان اذا تخربق التستوستيرون غتولي عندك ميموري لوس. سو اذا عندك، انا ماشي كنقول بيان سور يقدروا يكونوا بزاف ديال الحوايج، اذا عندك ميموري لوس تقدر يكون عندك تستوستيرون ديفيشنسي، يعني ماشي 100%، يقدروا يكونوا بزاف ديال الحوايج اللي بلا ما نناقشوهم في هذا الفيديو حيت غادي نطولوا. ديجا درت في هذاك، درت في التقديم 3 دقائق، دونك دابا باقي ليا دقيقه ونكمل 10 دقائق باش يجي الفيديو فيه 7 deadly facts brothers. كاينه عندنا health disease، كاينين بزاف ديال الهيلث ديزيز الخوت اللي فريمون كيافيكتيو التستوستيرون. اول وحده غادي ندوي عليها هي الديابيت. ثاني حاجه اذا كان فيك كوليسترول والكوليسترول ديالك مخربق، يعني مازد اب كوليسترول، عندك هاي دنسيتي اوكي الاتش دي ال، عندك الاتش دي ال مخربق والال دي ال مخربق والتوتال كوليسترول مخربق، دونك عول على ان التستوستيرون حتى هو غادي يكون مخربق، حيت الكوليسترول مخربق كيعني ان التستوستيرون هابط. كيف ما قلنا hypertension and so on. باقي فريمون بزاف ديال الديزيز، يعني اذا كان عندك شي هيستوري في العائله ديالكم باللي عندهم شي مرض وكتحس بهاد الاعراض اللي قلت لك you are more likely having a deficiency of testosterone. المهم الخوت هذا هو الفيديو the 7 deadly facts سالاو هنايا. ان شاء الله 7 deadly facts الجايين غادي يكونوا كيفاش نطلعوا التستوستيرون. So
فير اناف الخوت. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اذا عجبكم بيان سور بارطاجيوه مع اصحابكم. غادي نبقى ندير هذا الفيديو الخوت كل سيمانه، وغادي ندير 3 ديال لي سيري انكلودين ذيس وان. دونك غادي يكونوا 3 ديال لي فيديو في السيمانه. فيديو خلي داكشي اول سربرايز. المهم هو الفيديو عرفتوا الاولين The 7 Deadly Sins. No, it's not sins brothers, but The 7 Deadly Facts. See you brothers next time and